نحزي مجاشا بريزيدنت جنرال تادسن مستراو سم معلم قبرو هيدن زملكة حبريتام نابي تقراي ذات ندار بزقر دمالكو عمنكاي تمت تبتاب شعبيا بوليتيكنيا تقراي نمقنصال زوافرم قنصال تي زملكة حبريتان كالو تبتاباتن حزنا لكم متينا لنا لايك شير سبسكرايب بمقبار نختكتاتولنا بخبر بمعدام ناب زرزرو مبيلنا نابي تقراي متن زاتو ندادي كابوان نابوان اندام قلقل خيد كامزلو كاب هاقراو اجنسي ندادي چيبيا سرخب حبريتا ملاخي چولام كاب ورحام لقلتشن عصر شدوشن عم تمرت كساب تري كلتشن عصر شوعاتن عم تمرت ناب تقراي زمتز نبر متن ندادي 9,33,640 لترو نافتا كومدمام 1,547,239 لترو بنزين بدمر 10.8 مليون لترو ينيروم كاب ورحي كاتي كلتشن عصر شوعاتن عم تمرت كساب قنبت كلتشن عصر شوعاتن عم تمرت بمعلتو زاتو زنبر ندادي كمي كم زنقل قلم تي مرداتا ملاخي چولم تقراي بچبوتن ورحي 15 مليون لترو والاكو انتدليا يترفدو وسخ كتركبس اتزغربلا زنبر ندانو كيمتيو لعلي فرقي وريدو كم دركب معلتاوي حابريتا يملاخت از قبر زلو كونت بحيلنو محبر قطباو من كسخاص تقراي نمدخم كم زخنون ريتوم زهبو قنات زقلتو خوينم بمسارة زي حيل مبرهات إثيوبيا چنفر تقراي كم لبو تنكساقيسو صقنا خقبر آب زي خلول بركي بصحلة تبايلهم بيرو حرشا تقراي نابو حرسوت اتاوتات كباصحي كالن زلو تراكترات سان ندادي سراح دو بيلن يركبام وانو كرمتي مخانو كن جنزب انكالن ادما اتي وديت كند منتاي تحاسيبو لقبر كم زلو يبرهل كايبلو قالو وهاب تريتهم بيرو تمرتين تفتنتي بيهراو فتنا كقوعز كم زي كالوون يقل صولام عالم لخ محبرسب فتوتي سلام إثيوبياويان كي تقوار بمخنان أبقون هزب تقراي كسلو في قبا كبلو وهاب تريتشي قلتم بخالق حبريتا جنرال تادس وردن أبدي سابا كم زقشة فليتم بريجدانت جنرال تادس وردن مساب يحمد نمزدراب سنة عسرا كلتشن عصر شوعاتن عم تمرت عماشون أبدي سابا كم زقشة فليتولم اتمقشا بفتات ما وعلي سلام بريتشر يقون زريا مليش وحسنا تقراي بزتا من بركين مرققات أبو مونغو تقراين فيدرال منقسن بوليتيكا ولزم نمجمار زعلم يتباهلهم منقس فيدرال أب مملاس تمزابلتن موحاسل على ون تقراين عبي كفتات فطير يركب زبل وقصا زغرب اللخوينم بفلاي معراب تقراين زي مملاس نايتكز زبعي بزبل عتقات أب مسلطان يركب زبل ناقفيتا يقرب اليوم بوغان تقراي جنو على البريتشر بمولنات كتكبر بزبل اسراو تقراي عتق فتحون ناب حبرسبو أب مصنبار يركب بمسارته على البريتشر اسراو تقراي عتقون تفتح بتمساسل منقدي تمزابلتن على ون تقراين يملس زبليم يخون بر بابي أحمد عنك فاينت بروموس بوليتيكا مرار حوحات زاقير تمزابلت يخون لالاو قزات تقراي كملس اي كالن زلام شعبي أبي لعلت أمره زي تقبل مرحة حوحات كونه كالو تلهيكات تقارو كنسلان مكاد كم زوتنا تقاليتم زي كاب أمونات فلفلات استرخب حبريتا كم زملاقتون تم أمره زي قبولو استبهال السبات نمجواي تقراي زاتو سلل شعبي أبي لعلو كنات نمجمار فقارن يازي كون مرحة حوحات كالو تلهيكان تقارن سقومتي نخوصدو تعزيزو ملو تبايلهم حلافي دحننت إرترا جنرال أبرها كاسان توم أبي تقراي زوافورو معبلات دحننت تهاجر أبي لعلتهم كنات كنجمر يبلان زبالو مرحة حوحاتن لهيكان تقراين سقومتي نخوصد تأزاز محلالي فلهم ازي تراي زي كونه بعلو قنطيلو بناي إثيوبيا منقسي تقنطيلهم زبال بروباغاندا دالي مهلاوون تحبير لهم كرمي سلسة معلتيا بسرحنا يتبطاب دمتي تقامن استفلي حساب زرعدو قجل هقدف مقصل تنايتي ببقزيو كايدو تنحى سقردباو نايجويان مسوارن تقباراتهم حازقون بوليتيكا تمدو كم بقلباب تتقيموا وشت تقراي كنكساقاسو نتصنحو دليت فتح إرتراويان نمجواين مسوارن أهادتات سليا وشت تقراي كم بزبتنا غير مهلاو مقلاتنا يذكريم ولاون نوس والقاوي تقامو كم سقات سلطان تميتو بتنكاقا زنكساقاس قجله قدف نزحل فستات 30 عمتات ناي تقامو دمتي بمعباسن بمسوارن ناي سلطان زمانو أب منوح مهلاو زفلت كوينو إذا حزيا بتقراي زقبرو زلو سلياوم من كساقاساتون مغتل تحلو في بحريات ناي تقجل مخانيوم من جتات زقلتم نزحلفو بركز والعمت
ኩነታት አንጻር ዓመፅን ጭቆናን ጉጅለ ህግደፍ ንዝካየድ ህዝባዊ ቃልሲ መሰረት ኮይና ጽንሐት ትግራይ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ኣብ ትሕቲ ሙሉእ ከበብ ኣባላት ስልያ ጉጅለ ህግደፍ ወዲቓ ምህላዋ ዝጠቐሰት ሓበሬታ ጉጅለ ህግደፍ ልክዕ ከምቲ ካብ 2018 ኣትሒዙ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝገብሮ ዝነበረ ናይ ጭውያን ምስዋርን ተግባራት ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ሲቪል ክዳን ተኸዲኖም ብዝንቀሳቐሱ ኣባላት ጭውያን ምስዋርን ኣብ ትግራይ ይፍጽሞ ምህላውን ተቓለስቲ ኣብ ጉዕዞም ጥንቃቐ ከዘውትሩ ከም ዝግባእን እዩ እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ዘረድም ጉጅለ ህግደፍ ኣብ 2018 ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ድሕሪ ዝገበሮ ስምምዕ ካብ ማዕርፎ ነፈርቲ ተሃገር ከይተረፈም ዜጋታት ኣብ ምጭዋይን ምስዋርን ተዋፊሩ ምንባር ክዝንጋዕ ከም ዘይብሉ ዝጠቅስ እቲ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ህዝባዊ ተቃውሞን ዝተፈለየ ሓሳብን ዘርዕዶ ጉጅለ ህግደፍ ግዙፍ ባጀት ሰሊዑ ንምስዋርን ምጭዋይን ከም መናውሒ ስልጣን ዝጥቀም ጉጅለ ብምዃኑ ቃልስን ኣዝዩ ጥንቃቐ ዝተመልኦ ክኸውን ከም ዝግባእዮም እቶም ወሃብቲ ርእይቶ ዝገልጹ ብኻልእ ሓበሬታ ብፕሬዚዳንት ጀነራል ታደሰ ወረደ ብማዕረግ ምክትል ፕሬዚዳንትነት ዝተሾመ ኣይተ ኣለም ገብረዋህድ ምስ ሰበስልጣን ኦሮሞ ብተደጋጋሚ ከም ዝተራኸበን ሚስጥራዊ ስምምዕ ከም ዘካየደን ተገሊጹ ኣብ ርክቡ ድማ አንጻርቲ ብንዳሕወሓትን ሻዕብያን ዝተጀመረ ጽምዶ ዘስመ ርክብ ክንቀሳቐስ ውዕል ከም ዘኣተወ ተሓቢሩ እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዘመላኽቶ ቅድሚ 4-5 ዋርሕ ኣለም ብሕቡእ ናብ ኣዲስ ኣበባ እንትኸይድ ናብ ዶክተር በቂላን ዶክተር ኣሎም ስሜን ዝበሃሉ ሰበስልጣን ኦሮሚያ ብልጽግና ምርኻቡ ዝገልጽ ኮይኑ ኣብ ርክቡ ድማ ምስ ኢትዮጵያ እምበር ምስ ሻዕብያ ክሰርሕ ከም ዘይደሊ ውዕል ፕሪቶሪያ ክፈርስ ከም ዘይደሊ እዩ ነጊርዎም ተባሂሉሎም ብተወሳኺ ጀነራል ታደሰ ፕሬዚዳንት እንተተገይሩን ንሱ ምክትል እንተኮይኑን ነዊሕ ኢድ ከም ዘለዎን መሓውሩ ተጠቂሙ ነገራት ከስተኻኽል ከም ዝኽእልን እዩ ሓቢሩሎም ዝብል እቲ ፍልፍል ፕሬዚዳንት ክኸውን ከም ዝደሊ ሓቲትዎም ዋላ እኳ እንተነበረም ኣብ ህዝቢ ዘለዎ ተቐባልነት ነቲ ስልጣን መሃቡ ከም ዝኸብዶምን እዚ ከም ዘይከኣልን ነጊሮም ወእዮም ተባሂሉሎም وقع حد باقو بسلام منقد معلب انت زيرخيبو كاب قوتر وصاي بمخان تنقي تحميس زوبا قرن افريكا كون كم زخل تغليصوم اب كفلي بوليتيكاون هنصت نسرحيتا سلامن تحغاغازي توانا صحافيت افريكا زخونا مارتا اما اكيا بوبي اب اخيبا بايتو صتا ودب حبرات هاغرات كم زغلصوم نعمتات زلقو وقع حد سودان باقو انت زيتغتيو نهلاو دحنነት سوداناويان بتينوم تنقي سلام زوبا قرن افريكا ناي مخان عدلو زسفح كم زخونا فليطان نوحوان اب سودان زلو وقع حدن هيوت سلامويان سوداناويان اب كبيد حدغاتيولو دحر مبال اب منقو عطقات حيلتا سودانن حيلتا قلطفو هاب دغفن زكاير زلو دو ناي مبال زخونه يخون ملكت كم زيبل حبيران حد العلواي بعل مزور دب حبرات هاغرات بوغنوم اب سودان زكاير زلو وقع حد بزسكف نهارنا تغاددن سلامويان سبات اب حدغا زوتون سفيح زوبا قرن افريكا دما كيلكم اطنقاملوم ناي دغ حيلتا متتاو ايد مهلاو صعيبو اب توغا حد مبزحتهم علامه متقعت خوينم زلو تكالات واب تغلغلوت حزبي خونو كام زلو دحر مغلاص حزبي تهاجر اب زخفا حدغا وديو كام زلو دمام اوتوم بعل سلطان وسخوم حبيرملو كم صبصاب معخن زينا انادولي